هل تعرفون هذا الرجل؟ قد تعتقدون أنه من آسيا ولا يمت للأوروبيين بصلة، لكنه رئيس وزراء بريطانيا الحالي ريتشي سوناك، الهندي الذي سيحكم لندن. بريطانيا في وضع لا تحسد عليه: انهيار اقتصادي وأزمات داخلية، حرب في الخارج وصراع ناري على الطاقة. ولعل ذلك يمكن أن يخفف من قرار أجمع عليه حزب المحافظين. بريطانيا التي لطالما افتخرت بلغتها وهويتها، اليوم يحكمها رجل من أصل هندي، صغير وثري ويقف ضد المهاجرين. توقع سقوط تراس ونجحت توقعاته، وصل للسلطة بعد مسيرة دراماتيكية. فعقب أيام عصيبة عاشتها بريطانيا وجدل واسع في البرلمان البريطاني مع ترقب للأحداث، عين وزير المالية السابق في حكومة جونسون ريشي سوناك زعيما لحزب المحافظين، وذلك من خلال التزكية داخل الحزب ليدخل التاريخ سريعا في العديد من المجالات. فسوناك هو ثالث رئيس للوزراء يتولى المنصب في ظرف 7 أسابيع، كما أنه أصغر رئيس وزراء في تاريخ بريطانيا. يضاف لذلك أنه أول مهاجر ومن غير البيض يتولى ذلك المنصب. أما الأكثر غرابة هو أنه من أثرياء بريطانيا، وحتى أن ثروته تتخطى ثروة الملك تشارلز الثالث نفسه، وهو أول شخص من أصل هندي شغل هذا المنصب في المملكة المتحدة. صاحب الأصول الهندية التي بات في رأس السلطة الآن ولد عام 1980 في ساوثهامبتون الإنجليزية. والده كان يعمل طبيبا، أما والدته فكانت صيدلانية. رحلة العائلة بدأت من الهند إلى شرق أفريقيا ثم إلى بريطانيا، حيث وصل والداه أصحاب الأصول الهندية وهم من أتباع الديانة الهندوسية. سوناك تلقى تعليما خاصا في مدرسة داخلية، ومن ثم دخل جامعة أوكسفورد ليدرس الفلسفة والسياسة والاقتصاد، اختصاصات لا طالما اختارتها النخبة السياسية في بريطانيا. ويبدو أن سوناك كان يعرف طريقه للسلطة. في عام 2009 تزوج من ابنة الملياردير الهندي ناغافارا نارايانا، وهي أكشاتا مورتي، والتي تعد واحدة من أغنى نساء بريطانيا. وحولت سوناك لواحد من أغنى السياسيين أيضا، إذ تقدر صافي ثروتهما مجتمعة بما يقارب 900 مليون دولار. لكن تلك الثروة والشهرة معها لم تمر مرور الكرام، إذ أثير حوله الكثير من الجدل عن تهرب ضريبي كبير في شركاته، لكنه في الحقيقة لم يتأثر أبدا بسبب تلك الشائعات، حيث دخل البرلمان في عام 2015 وصعد سريعا في حزب المحافظين، وكان من أكبر المؤيدين لخروج بريطانيا من الاتحاد الأوروبي، وعرف بأنه من ضمن الحلف الداعم لبوريس جونسون، على الرغم من حصوله على منصب وزاري صغير في عهد تيريزا ماي. لكن مع وصول جونسون عين سكرتيرا أول في وزارة الخزانة، وفي فبراير من عام 2020 بات وزيرا للخزانة رسميا بعد صراع بين الوزير السابق وبوريس جونسون. لكن لم تأتي الرياح كما اشتهى سوناك، فبعد أسابيع من تعيينه ضربت جائحة كورونا العالم، إلا أنها كانت فرصة مناسبة لظهور سوناك للجمهور، إذ أدار المرحلة باحترافية عالية ومهارة لا مثيل لها، حيث قدم دعما كبيرا للموظفين والأسر ذات الدخل المحدود، وحافظ قدر المستطاع على الاقتصاد البريطاني الذي كان مهددا بالانهيار وقتها. لكن شهر العسل مع سوناك وجونسون لم يدم طويلا، حيث ظهرت فضيحة بارتيغيت على رئيس الوزراء بوريس جونسون، والتي ورد فيها اسم سوناك، فكان من أوائل الذين قفزوا من سفينة جونسون الغارقة، حيث قال أنه لم يكن على علم بتلك الحفلات، وكان ثاني وزير يقدم استقالته لإجبار جونسون على الاستقالة سريعا، ليخرج سوناك بشعبية قوية من جائحة كورونا وشهادة براءة من فضائح جونسون. على صعيد آخر، عرف سوناك المهاجر بالأصل بتشدده تجاه المهاجرين في المملكة المتحدة،
إذ سبق له أن أعطى وعودا للبرلمان خلال منافسته مع ليز تراس على منحه الصلاحية الكاملة للتحكم بأعداد المهاجرين للمملكة، وتوعد بتقديم سلطة معززة لاحتجاز ومراقبة المهاجرين غير الشرعيين، وهي نقطة سلبية يتخوف منها المهاجرون حاليا في بريطانيا. وصل سوناك لرئاسة الوزراء في وقت عصيب للغاية، وبعد رحلة دراماتيكية لم يتوقعها له أحد، خصوصا أنه هندي وليس من أصول إنجليزية، ليشكل بذلك الوصول حالة من التناقض والغرابة، وفي ذات الوقت عهدا قد يحدث فيه أي شيء.